فكرة إن أي حد يقدر يبني تطبيق موبايل كامل بكل وظائفه من غير ما يكتب سطر كود واحد ممكن تبان كأنها خيال علمي، صح؟ في تحليل النهاردة هنشوف إزاي تجربة أكاديمية حقيقية جدا قدرت تحول مجموعة من طلاب الدراسات العليا لمطورين تطبيقات وفتحت الباب لشكل جديد تماما من الإبداع. وهنا السؤال المحوري اللي قامت عليه التجربة كلها، هل ده ممكن فعلا؟ هل أي طالب يقدر يبني تطبيق متكامل وشغال من الألف للياء من غير ما يكون عنده أي خلفية برمجية؟ ده اللي هنشوفه مع بعض. والموضوع هنا مش مجرد إننا بنستخدم تكنولوجيا وخلاص، لا، القصة أعمق من كده بكتير. إحنا بنتكلم عن نقلة نوعية في التفكير، من مجرد استهلاك المحتوى الرقمي لأننا نمكن جيل جديد يقدر هو بنفسه يخلق ويبني أدواته. التجربة الرائدة دي كانت جزء من بحث الدكتوراه الخاص بالدكتورة داليا ماهر محمد في جامعة المنصورة. البحث بتاعها من الأول كان مصمم عشان يجاوب على التحدي ده بشكل مباشر وعملي. طيب، عشان فكرة زي دي تنجح على أرض الواقع كان لازم يكون في أداة قوية وفي نفس الوقت سهلة كفاية عشان أي حد يقدر يستخدمها. وهنا بيجي دور المنصة اللي كانت بطلة التجربة دي. الأداة السحرية دي اسمها آب ماشين. ببساطة شديدة دي منصة بتدي أي شخص مهما كانت خبرته القدرة إنه يبني تطبيق موبايل احترافي. تخيلوا بس حجم الإمكانيات اللي حاجة زي دي ممكن تفتحها. طيب ليه المنصة دي بالذات كانت هي الاختيار المثالي؟ أول حاجة ودي الأهم، مش محتاجة أي خبرة في البرمجة. تاني حاجة، التطبيق اللي بيتعمل عليها بيشتغل على كل الأنظمة، آيفون، أندرويد وحتى الويب. وفوق كل ده كل تفصيلة صغيرة في التطبيق قابلة للتعديل والتخصيص، وعملية البناء نفسها سهلة جدا ومتقسمة خطوة بخطوة. وهنا بقى بتيجي النقطة العبقرية. المنصة دي بتوفر أكتر من 30 بلوك أو كتلة بناء جاهزة للاستخدام. فكروا فيها كأنها مكعبات ليجو، كل بلوك عبارة عن وظيفة كاملة متبرمجة وجاهزة، زي صفحة اتصل بنا أو معرض صور أو قائمة فعاليات. تمام، كده احنا عرفنا الأداة. تعالوا بقى ندخل جوه التجربة نفسها ونشوف ازاي الطلبة دول بدأوا رحلتهم عشان يتحولوا من مجرد مستخدمين للتكنولوجيا لمبدعين وصناع ليها. اللي شايفينها قدامنا دي هي بوابة بيئة التعلم الذكية اللي صممتها دكتورة داليا. ده ما كانش مجرد موقع عادي، ده كان هو الفصل الدراسي الرقمي الفعلي بتاعهم، المعمل اللي طلاب الدراسات العليا بدأوا فيه تدريبهم المكثف. الموضوع ما كانش مجرد ورشة عمل يومين وخلاص، لا، ده كان برنامج تدريبي متكامل بكل معنى الكلمة. الطلبة كان مطلوب منهم يتقنوا 54 مهارة مختلفة، بداية من أساسيات المنصة ولحد ما يوصلوا لمراحل معقدة جدا زي بناء قوائم تنقل متفرعة وإدارة جداول بيانات كاملة جوه التطبيق. طيب إيه حكاية الكتل أو البلوكس دي اللي بنتكلم عنها، وإزاي الفكرة البسيطة دي قدرت تحول عملية معقدة زي بناء التطبيقات لحاجة في متناول أي حد؟ الفكرة كلها زي ما قلنا شبه الليجو الرقمي بالظبط. بدل ما تكتب أكواد معقدة، كل اللي بتعمله هو إنك بتختار الكتل اللي محتاجها وتركبها جنب بعض. كل كتلة ليها وظيفة محددة، ومجموع الكتل دي مع بعضها هو اللي بيكون التطبيق النهائي. والحلو في النظام ده إنه بسيط جدا، لدرجة إنهم بيستخدموا الألوان عشان يفرقوا بين أنواع البلوكات. يعني مثلا الكتل اللي لونها أزرق دي مخصصة للتنقل، زي الشاشة الرئيسية اللي بتعتبر هي مركز التحكم في التطبيق كله. بعد كده عندنا الكتل البرتقانية، ودي بقى المسؤولة عن المحتوى. أي حاجة عايز تضيفها زي نصوص، صور أو فيديوهات بتستخدم بلوك من البلوكات دي. وآخر حاجة هي الكتل الخضراء، ودي بقى بتاعت الوظائف التفاعلية والخدمات. من خلالها تقدر تضيف قسم للفعاليات والأخبار أو صفحة اتصل بنا أو حتى معرض عشان تعرض فيه أعمال ومنتجات الطلبة. طيب بعد كل الشغل والتدريب ده، وبعد ما الطلبة اتعلموا يستخدموا كل أنواع البلوكات ويربطوها ببعض، يا ترى إيه كانت النتيجة؟ التطبيق النهائي اللي عملوه كان شكله عامل إزاي؟ بصوا معايا على هيكل التطبيق اللي الطلبة دول عملوه. ده مش مجرد تطبيق بسيط بصفحة أو صفحتين، لا، ده منظومة كاملة في أقسام للخدمات الأكاديمية زي التسجيل والمكتبة، وفي صفحات لكل كلية، وفي أجندة للفعاليات وأخبار الجامعة، وحتى مساحة مخصصة لعرض إبداعات الطلاب نفسهم. كل ده اتبنى بتركيب الكتل دي في بعضها. يعني من آخر التجربة نجحت نجاح باهر. الطلبة قدروا فعلا يبنوا أداة رقمية معقدة ليها طبقات كتير وأنظمة تنقل متداخلة وقواعد بيانات خاصة بيها، كل ده من غير سطر كود واحد. دلوقتي خلينا نطلع بره تفاصيل التجربة شوية ونفكر في الصورة الأكبر. يا ترى إيه المعنى الحقيقي لنجاح تجربة زي دي؟ وإيه اللي ممكن تقوله لينا عن مستقبل التعليم والتكنولوجيا؟ أهم حاجة ممكن نطلع بيها من هنا مش بس إن شوية طلبة عملوا تطبيق، لا، الأهم هو إن ده بيقدم دليل عملي على مفهوم جديد تماماً. نموذج بيحول المتعلمين من مجرد مستقبلين للمعلومة لمبدعين ومنتجين للأدوات اللي بيستخدموها. وده بيوصلنا للسؤال الأخير والأهم،
تخيلوا معايا لو كل طالب وكل معلم بقى عنده القدرة إنه يبني بنفسه الأدوات الرقمية اللي محتاجها عشان يوصل المعلومة أو يستقبلها بأحسن شكل. يا ترى شكل الفصول الدراسية في المستقبل ممكن يتغير إزاي؟ ده سؤال يستاهل نفكر فيه.